الطبق اللي كل ما نطيبو يقول لي تستاهلي عليه سلسلة تاع ذهب. ما شفت لا سلسلة تاع ذهب لا سلسلة تاع فضه، معليش هذه تبلعيطه باش نديره له كل يوم. اروح نقول لكم دولما كرومب البنات، حكموا لي راس تاع كرومبيط، نقوه كيما راكم تشوفوا، غسلوه وديروه داخل الماء يتغلى. بعد ما يتغلى ورقوه من جهة واحدة اخرى، وجدوا la viande hachée تاعكم اللي راح يكون فيها بصل، روز، معدنوس والتوابل اللي نخليهم لكم مكتوبين كامل اسفل ال reel. هنا من جهة واحدة اخرى بعد ما خدمت الكرومب ديالي ديروهم كيما البوراك. Après يستفوهم كامل، نجو نرمدوهم في الفرينة كيما راكم تشوفوا. Après نروح نقليهم. انا هنا كنت درت دولما كرومب وسط لها البطاطا. راكم على بالكم دراري صغار ما يحبوش هاد الانواع تاع المأكولات، c'est pour ça دائما نعاونوا روحنا بالبطاطا. راح نديروا المريقه اللي راح يكون فيها البصل، المعدنوس، الطريف تاع ال poulet والحميصه، عود صغير تاع قرفه وشوية تاع الفلفل الكحل، الملح. هذا واش ندير انا في المرقه بيضاء، ما نحبش نغنجق فيها بزاف. وبلا ما ننسى التوابل اللي كنت درتهم في المرق هما نفسهم اللي درتهم في la viande hachée. هنا بعد ما تغلات لي هذيك المرقه حطيت البطاطا دخلها طياب، قليت الكرومب ديالي وزدت حطيتهم من الفوق. راح نخلوه حتى يدخلوا طياب très très bien ويزيد يتجمر وتعقد معكم المرقه، وانتم تحصلتوا على ابن دولما. كما قلت لكم كل ما نطيبها يبلعطني على جالها parce que الزوج يحبها بزاف. Eh ben حبيت نفكركم بهذا الطبق هكذا باش ان شاء الله ما تحيروش واش طيبوا لهم deuxième plat. سلام et à la prochaine ان شاء الله.